السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من أقوى الوصفات الطبيعية الناجحة والمجربة. قبل أن نشرع في الوصفة وكالعادة أتمنى منكم أحبتي الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. علاج السعال، الكحة الجافة الممتلئة أو الفارغة، آلام الرأس، الاختناق أو ضيق التنفس، وكذلك طرد البلغم. وصفة لكل من يعاني من الكحة أو السعال جراء تغير الجو أو الهواء، وكذلك وصفة ممتازة جدا، والعلاج فقط في 3 أيام من المداومة. بالنسبة للمكونات نحتاج أحبتي كأول مكون إلى البصل. يستحسن وكالعادة استعمال البصل الأحمر، وفي حالة عدم توفركم عليه بإمكانكم استعمال البصل العادي. يعمل البصل بشكل كبير جدا على تنظيف الشعب الهوائية، مفيد جدا لكل من يعاني من الحساسية، الربو، ضيق التنفس، وكذلك محاربة الفيروسات المتعلقة بالكحة، السعال، وكذلك أحبتي طرد البلغم. أقوم هنا أحبتي بغسل حبة البصل جيدا على هذا الشكل، ثم نقوم أحبتي بالقيام ببشرها في المبشرة الرقيقة. هذه الوصفة مجربة مني شخصيا ومن صديقة مقربة جدا، بعدما كانت تعاني بشكل كبير جدا من السعال، الكحة. بمجرد تغير الجو فهي تعاني من نزلات الكحة والسعال. انظروا معي أحبتي، بعد ذلك نقوم أحبتي بأخذ مصفاة والقيام بتصفية البصل. كما وأتمنى منكم أحبتي مشاركة الوصفة مع كل من يعاني من الكحة، السعال، الربو، الحساسية، خاصة لكل من يعاني من ضعف المناعة، وبمجرد تغير الجو يصاب بنزلات البرد أو الكحة أو كذلك الاختناق، بالإضافة إلى أنها تقوي المناعة بشكل كبير جدا. انظروا معي، نحصل على حوالي ربع كأس من ماء البصل، فهو كافي جدا لنجاح الوصفة. وأعيد أحبتي، في حالة توفركم على البصل الأحمر كان أفضل وأحسن. والآن نمر إلى المكون الرائع جدا، وهي أكياس الشاي. بالنسبة لأكياس الشاي الأخضر بإمكانكم استعمال أي نوع متوفر لديكم، وكما عودتكم وصفات ناجحة مجربة ومضمونة، فقط تتطلب منكم استعمالها بالطريقة الصحيحة. انظروا معي، نقوم أحبتي بوضع كيس الشاي وسط ماء البصل، ثم أقوم بإضافة الماء الساخن لدرجة الغليان، حوالي كأس من الماء الساخن لدرجة الغليان، ثم نقوم بترك الوصفة جانبا لمدة ربع ساعة، ثم نقوم أحبتي بإضافة العسل الطبيعي. ولا يخفاكم أحبتي مدى المنافع التي يحتوي عليها العسل، خاصة في رفع المناعة، محاربة الفيروسات، كذلك علاج طبيعي وفعال لكل من يعاني من الحساسية، الربو، البلغم، الكحة، السعال، الزكام. بينما لكل من يعاني من ارتفاع السكري بإمكانكم أحبتي القيام بالاستغناء عن العسل واستعمال الوصفة بدون عسل. كما شاهدتم معي أحبتي وصفة سهلة جدا. بالنسبة للطريقة، نقوم أحبتي بتحضير هذه الكأس ووضعها في علبة زجاجية محكمة الإغلاق. نقوم بتقسيم هذه الكأس على 3 مراحل: حوالي ربع كأس بعد الإفطار، ربع كأس بعد الغداء، وربع كأس أحبتي بعد العشاء، لمدة 3 أيام. في كل يوم تحضرون نفس الكمية، وصدقوني أحبتي أنها من أروع الوصفات الحصرية الناجحة والمجربة. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم، كالعادة من أقوى الوصفات المجربة والمضمونة. لا تنسوا مشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها، ولكم كامل الأجر والثواب، وكذلك وضع لايك للفيديو وتعليق من أجل أن تعم الفائدة والاستفادة. دمتم في حفظ الله ورعايته،
وإلى وصفات أخرى ناجحة ومجربة. إلى اللقاء.